سورة الملك سورة الملك مكية مكية. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك بيده الملك وهو على كل شيء قدير كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. عزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير
نذير قالوا بلى قالوا بلى قالوا بلى قالوا بلى قد جاءنا قد جاءنا قد جاءنا قد جاءنا نذير نذير فكذبنا فكذبنا وقلنا وقلنا ما نزل الله ما نزل الله من شيء من شيء إن أنتم إلا في ضلال إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير في أصحاب سعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا
حسبا فستعلمون فستعلمون كيف نذير كيف نذير ولقد ولقد كذب الذين كذب الذين من قبلهم من قبلهم فكيف وكيف كان نكير كان نكير كان كان نكير نكير أولم يروا أولم يروا إلى الطير إلى الطير فوقهم صافات صافات ويقبضن ويقبضن ما يمسكهن ما يمسكهن إلا الرحمن إلا الرحمن إنه إنه بكل شيء بكل شيء بصير بصير أمن هذا الذي أمن هذا الذي هو هو جند لكم جند لكم ينصركم ينصركم من دون الرحمن من دون الرحمن إن الكافرون إن الكافرون إلا في غرور إلا في غرور أمن هذا الذي أمن هذا الذي يرزقكم يرزقكم إن أمسك إن أمسك رزقه رزقه بل لجوا بل لجوا في عتو في عتو ونفور ونفور أفمن يمشي أفمن يمشي مكبا مكبا على وجهه على وجهه أهدى أمن يمشي أمن يمشي سويا سويا على صراط مستقيم على صراط مستقيم قل هو الذي قل هو الذي أنشأكم أنشأكم وجعل وجعل لكم السمع والأبصار والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به
كنتم به تدعون تدعون قل أرأيتم قل أرأيتم إن أهلكني الله إن أهلكني الله ومن معي ومن معي أو رحمنا أو رحمنا أو رحمنا أو رحمنا أو رحمنا أو رحمنا فمن يجير فمن يجير الكافرين الكافرين من عذاب أليم من عذاب أليم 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 قل هو الرحمن قل هو الرحمن آمنا به آمنا به وعليه توكلنا وعليه توكلنا توكلنا فستعلمون فستعلمون من هو في ضلال مبين من هو في ضلال مبين قل أرأيتم قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم إن أصبح ماؤكم غورا غورا فمن يأتيكم بماء معين بماء معين بماء معين بماء إم إم بماء معين بماء معين